حنا بطبيعة الحال قلنا بغينا نكتبوها بالحرف العربي. علاش؟ لان حنا والامازيغ خوت، ولا تكتبات الامازيغية بالعربية انا غنعرف نقراها وغنفهم شوية، واللي ما فهمتش غادي يعاونوني الاخوان باش نفهم. ولا تكتبات بالحرف اللاتيني غنكونوا كنكتبوها بالحروف ديال الاستعمار. وما فهمتش، وباقي لحد الان عصيد وامثاله يطالبون بكتابتها بالحرف اللاتيني. ملي قلت انا ما نكتبوهاش بتيفيناغ ناضت عليا القيامة. وسيدي انا غنقول لكم واحد القضية، الاخوان الامازيغ اللي اعتبروا باللي ذاك الكلمة اللي قلت ماشي صواب، اعتذرت لهم وكنعتذر لهم. علاش؟ لانني ابدا ما قصدتش منها الاساءة لهم، ولكن واش غيحيدوا لي الحق ديالي؟ هذه هي الحرية، هذه هي الديمقراطية. غيحيدوا لي الحق ديالي بالاعتقاد باللي هذا الحرف هذا ما كنفهموا لا انا لا حتى شي واحد. 200 مغربي اللي كيعرفوا هذا الحرف هذا في المغرب. ولهذا الشينوا مالهم؟ الشينوا راه مليار و300 مليون واحد، وما الاولين في الاقتصاد في العالم. انا قلت الشينوا ضعيف، واني ملي اعتذرت واش هذا يكفي ولا ما يكفيش؟ العاق اش بغيتي دير دابا؟ اعتذرت لك ولا ما اعتذرت؟ قول لي اشنو بغيتي؟ صفقتي وبارك عليك. اشنو بغيتي؟ واش بغيتي تعطيني شي تصرفيقه؟ تفضل، اجي انا موجود، انا موجود، طلع. لا واخا كبير، غير اجي مرحبا بك. الا هذا غيبرد لك خاطرك اجي اعطيني التصرفيقه، انا كنتسنى. تفضل قدام هاد الناس، طلع، والله ما نحيد لك وجهي، طلع. بالله تمشي عندكم، انا اضرب، حيد حيد حيد.